وسام، سمعت قصيدة جديدة كاتب على المتبرجات، شنو موضوعها يعني؟ قصيدة مال زيارة الأربعين. اي. طبعا هي قصيدة جديدة، انا اتحمل العواقب مالتها. رسالة إلى البعض وليس الكل، إلى كل فتاة ذهبت إلى زيارة الأربعين وهي متبرجة، أقول: ما محتاج حمر حسين، دمه هواي، صار سنين ينزف ما برد نحر. الله. تجملين سهم لو فتي عالزوار، صوتك لو طلع هم يعتبر عورة. بوشيتك بوشيتك، حجابك خيمة للحورة، اللي يبرقع شرف ما يطلع الشعرة. تجين بوجه اسمر حارق الدخان، مو وجهك طماطة وقدلتك شقر. الله. تجين بوجه اسمر حارق الدخان، مو وجهك طماطة وقدلتك شقرة. دخان الخيم تتعفر الحوراء، لو تشهب على العباس بالحضر. الله. وما توصل لاخوها الزور من بعيد، وما توصل لاخوها الزور من بعيد، عدها المستحى الحوراء فد مرة. وانت ويا زلم كتف بكتف تمشين، اعطيهم مجال، اعطيهم مجال، مكيفة على الحسرة. الله. وانت ويا الزلم كتف قاعد بكتف وسامع. تمشين. ايه. وانت ويا الزلم كتف بكتف تمشين. تمشين، اعطيهم مجال، مكيفة كيف على الحسرة. الله. اظافيرك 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 حمر لو خضر مصبوغات، وبعينك كحل لو شفتك. اظافيرك اظافيرك حمر لو خضر مصبوغات، لو عينك كحل لو شفتك صفرة. لو ميت ابوك بروح ابوك المات، هم خدك تلوح الفرشة لو حمرة. الله، لو ميت. اظافيرك اظافيرك حمر لو خضر مصبوغات، اظافيرك حمر لو خضر مصبوغات، وعيونك كحل لو شفتك صفرة. لو ميت ابوك بروح ابوك المات، هم خدك تلوح الفرشة لو حمرة. هم جبه حصر بالفاتحة تلبسين. الله. هم جبه حصر بالفاتحة تلبسين، لو جسمك يبين كل شبر نظرة. هم ضحكك يجيب التايه البصين، لو عينك تسيل العلقم بكبره. لو نفرض ابوك و40 يصير، لو نفرض ابوك و40 يصير، لو نفرض ابوك و40 يصير، تصورين سلفي هناك يم قبره؟ الله. خل نفرض ابوك و40 يصير. الصورين. الصورين. سلفي. سلفي، الصورين سلفي هناك يم قبره. لو نفرض ابوك و40 يصير، الصورين سلفي هناك يم قبره. ترى الحسين ما ماخذ صور على الماي، وانت السلفي مالك مشتعل عمره. ما عندها رقم زينب، رقمها 2. الله، ما عندها رقم. زينب رقمها 2. 2. اخوها حسين ولا اخوها حسين والعباس. والزهرة، الله. وانت بلا خجل نقالك وتمشين وتوزعين رقمك قوة على الفطرة. فطرة، حلو. ترى الحسين ما ماخذ صور على الماي، وانت السلف مالك مشتعل عمره. ما عندها رقم زينب، رقمها 2، اخوها حسين والعباس والزهرة. وانت بلا خجل نقالك وتمشين وتوزعين رقمك قوة على الفقرة. من تمشين كون العطش يمشي وياك، وتحسين زينب رادت القطرة. كون عيونك تهل دمع تسقى يتام، كون الشيلة خيمة تصير على الفطرة. كون السبحة بيدك سبحة الزهراء، كون القاع بيجن تنقلب حضرة. كون حسين بيجن ينخلق مرتين، من يشوف وحدة تطب حرة. مو مشاية بس بالاسم للإيمان، وانتن بالأصل تتمشن بسفرة. الله، مو مشاية. مو مشاية، مو مشاية، مو مشاية بس بالاسم للإمام، وانتن بالأصل تتمشن بسفرة. ترى الزهرة تسجل واقفة على الباب، ترى الزهرة تسجل واقفة على الباب. ديرا بالجن ما تقبل الزهرة، والعباس واقف بالطريق يشوف لابس الجفوف متانية السطرة. حسين يريد وحدتشن مثل قرآن، وبعفة الحورة تجود وتقرأ. عذرا عذرا واعتذر، ما اقول كلهن هيج. عذرا واعتذر، ما اقول كلهن هيج، بيهن فاطمة وسكينة والكبرى. راح انا انكره بس احكي واقع حال، كل هذا اللي يصير هناك بالحضرة. احسنت وسام. كل هذا اللي يصير. طيب الله انفاسك، احسنت احسنت ابو شهد.